حرتي شنو توجدي العشاء؟ اجي نبارطاجي معكم شنو صاوبت العشاء اليوم. صاوبت هاد la purée ب la sauce champignon، ب les escalopes ديال الدجاج، ورافقتهم بهاد اللوبيا هادي. الطعم ولا غلطه، جاو بنان بزاف و recette لي سهلة بزاف. donc اول حاجة خديت بطاطات بقشورهم، غسلتهم مزيان ودرتهم يتسلقوا. من بعد معكتهم وهما سخان، زدت معاهم الفروماج، الزبده، قطع ديال الزبده، وزدت معاهم ملحة وابزار. صافي، معكتهم مزيان بالفرشيطه وخليتهم على جنب. خديت الدجاج ديالي، قطعته بحال هكا des tranches اللي غلاضين شويه. درت معاهم paprika fumé، درت معاهم الزعتر، les herbes de Provence، درت معاهم شوية ديال العطريه ديال الكفتة كانت عندي، ودرت معاهم قطرة ديال الحامض. الا عندكم الثومه poudre حتى هي تقدروا تزيدوها، كتعطي واحد الطعم زوين. صافي، وخليتهم de côté و هكا تيترقد، زعما تي يبنانو بديك la marinade اللي درنا لهم. هنايا كتشوفوا راني درت لوبيا كتسلق، درت فيها شوية ديال المليحه وقطعه ديال الحامض. صافي، هنايا جيت درت قطع ديال الزبدة في المقيله ديالي، كنحمر هادوك القطع ديال الدجاج ديالي. المهم انا كان عندي، كنت قاسمة صدر ديال الدجاج في النص، داكشي علاش هكا جاوني صغار. نتوما الا كان عندكم صدر كامل قسموه، قطعوه على اربعة ديال القطع مثلا، هكا ما يجيش غليظ بزاف. صافي، غنخليهم تيتشحروا، نحيدهم فوق البوطه، ونفس المقيله غندير فيها بصيله، غنزيد فيها شوية ديال الزبدة ولا شوية ديال الزيت، غنزيد فيها بصيله واحد تقريبا واحد نص بصله، ونزيد معها les champignons. انا كانوا عندي غير هادو ديال ال conserve هما اللي درتهم. غيتشحروا مزيان، اي حاجة خليوها تطيب على حقها وطريقها. تشحروا، غنزيد معاهم la crème fraîche. بالنسبة la crème fraîche، الا ما عندكمش تقدروا ديروا بيشاميل، ديروا زبيده وتزيدوا معاها الحليب. صافي، وكنخليها وكنزيد فيها دوك القطع ديال الدجاج ديالي اللي كانوا تحمروا. هنا جيت باش نماريني اللوبيا ديالي، درت فيها مليحه، ابزار، كمون، قزبر معدنوس والحامض وزيت الزيتون، وغادي ندوزها فوق البوطه كتشحر شويه. هاد الطريقة هذه كتجي بها بنينه بزاف. صافي، فاش غادي نبغي نحط le plat ديالي، غادي ناخذ ديك البطاطا، غادي نديرها في واحد الكاسرول، وغادي ندير وغنبقى نزيد معاها الحليب حتى تعطيني القوام اللي بغيت انايا. يا اما ديروا بمعلقه، يا اما ديروا بالضراب هكا، غير بالضراب يدوي. وصافي، كتكون هذه هي la recette ديالنا، ساهله وزوينه وخفيفه، تقدروا ديروها غداء او عشاء اولا ديروها في lunch box. هذا ما كان. رافقتها بالرمان، درت شوية ديال الرمان نستافدوا منه حيت هذه هي la saison ديالو. وبصحه والراحه، نتمنى تكون عجبتكم la recette.